أنت العلي الذي فوق العلا رفعا، ببطن مكة وسط البيت إذ وضعا. وأنت حيدرة الغاب الذي أسد البرج السماوي عنه خاسئا رجعا. وأنت باب تعالى شأن حارسه، بغير راحة روح القدس ما قرعا. وأنت زوج ابنة الهادي إلى سنن من حاد عنها عداه الرشد فانخزعا. وأنت نقطة باء مع توحدها، بها جميع الذي في الذكر قد جمعا. وأنت والحق يا أقضى الأنام، به غدا على الحوض حقا تحشران معا. وأنت صنو نبي غير شرعته، للأنبياء إله العرش ما شرعا. وأنت من بنداه